حتى ما يا سعد سلواك والبعد عن هدي باريكا تختال في كبري لاهم بلا فكري والموت آتيك دنياك غرتك والله أنستك فاهجر معاصيك فالذنب لا ينسى والبر لا يبلى والله يدعوك يا نصيحي خليني فالنصح صدعني أرجوك أرجوك حتى ما يا سعد سلواك والبعد عن هدي باريك يومي أقضيه في اللهو واللعب وأعشق الكسلا والليل أمضيه في الشدو والطرب لا أبتغي بدالا إياك يا سعد تغتر بالنعم فلا تدوم لك واعلم بأن الذي سواك من عدم يرى ويسمعك يا صاحبي إنني أدرى بأحوالي والله يجزيك حتى ما يا سعد سلواك والبعد عن هدي باريك لا تلهيك الدار ستفنى الأعمار مولاي غفار للذنب ستار تب منها والكبر واتبع هدى الذكر قد أصحو من سكري في آخر العمر روحك تصفو نفسي تهفو ذلك حتف ربك يعفو عمرك يمضي فتدارك دعني أفرح وأمرح والهو من حاله حاليا بصبوتي هنيا للذاتي قضيا احذر هوى طغيا يردي فتى لهيا ويصله هويا قد فتيا سعيا آونا انقضيا قد غلني ذنبيا يا سعد كن رجيا ربا لنا داعيا كن نجيه بكيا هل توبة لي مثلي نعم وأقبل ساعيا دعني فما تدري بيا فلم يحن أواليا ألم تر سعد ما قد حل فيك من الرزايا وضاع العمر في ظلم الكبائر والخطايا بلى يا ليتني لبيت صرخات الهدايا فيا ندمي على عمر تقضى في الغوايا مهن يا سعد إن الله قد بسطت يداه وباب التوب مفتوح لمن زلت خطاه إلهي قد أتيت إلى رحابك مستجيرا تقبل توبتي واغفر لي يا ذنب الكبيرا تبت أيا فرحتي وأدبرت شقوتي هيا انهجوا سراتي
بركت من تائب فاهنأ يا صاحبي قد فزت بالمطلب فاحذر يا سامع ترب الهوى الضائع وإن بدا رائعا هل لينت قصتي قلبا قسى إخوتي وفق من غفواتي حمدا يا ربنا فاغفر لنا ذنبنا فاغفر لنا ذنبنا وثبت قلبنا وثبت قلبنا حمدا يا ربنا فاغفر لنا ذنبنا وثبت قلبنا بشرك يا سعد قد جاءك السعد والله نجاك من ظلمات الشر إلى هدى الخير فاسجد لمولاك اليوم يرضك ربي ويرعك والغي ينساك فزت بدنياك سعد وأخرك بشرك بشراك شكري أخي لك إني هديت بك قد طاب مسعاك